السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ ان شاء الله في الفيديو ده هنشتغل مع بعض. الوحدة اللي قدامكم دي وحدة سهلة وبسيطة جدا بتنجز معاكي في الشغل. الوحدة بتتكون من 5 سطور بس، وان شاء الله في الفيديو ده هنشوف طريقة تشبيك الوحدة. لو حبينا ان احنا نكبرها ونشتغلها مفرش، ممكن كمان ان احنا ندخلها في شال، وممكن الوحدة تدخل في اللبس. ده شكل الوحدة من قريب. بصوا بسيطة جدا، هي بتتكون من 5 سطور. احنا هنشرحها بالتفصيل سطر سطر، وهنشوف طريقة التشبيك في نهاية الفيديو. معايا الخيط اللي انا هشتغل بيه وابرة مناسبة لسمك الخيط. معايا طرف الخيط بتاعي، واول حاجة هعمل الدايرة السحرية. للبنات اللي مش بتعرف تشتغل الدايرة السحرية، ممكن تشتغلي 5 سلاسل وتقفليهم على بعض بمنزلقة. جوه الدايرة بتاعتي هقفل بسلسلة، وهاخد ارتفاع 3 سلاسل بداية الشغل بتاعي، وبحسبهم اول عمود في الدايرة. بعد كده جنب الارتفاع هشتغل 2 عمود بلفة، وبعد ال2 عمود هاخد 2 سلسلة. جوه الدايرة هرجع وهشتغل 3 عمود كمان، 2 3، وبعدين 2 سلسلة، وبعدين 3 عمود كمان، 1 2 3، وبعدين 2 سلسلة و3 عمود كمان. دول اخر مجموعة. يعني اشتغلت جوه الدايرة 4 مجموعات، كل مجموعة بتتكون من 3 عمود بلفة، وهاخد بعديها سلسلة واحدة بس، وهلم الدايرة بتاعتي اهو، اقفلها على بعض كده اهو. بصوا ده شكلها. خلاص اخدت سلسلة واحدة، هلف الخيط على الابرة، وهاجي هنا في الارتفاع في السلسلة الثالثة هدخل فيها وهشتغل عمود بلفة. اطلع من حلقتين في حلقتين. تمام اهو كده اول سطر اتقفل معايا. تمام. السطر التاني خلاص انا معايا حلقة على الابرة، هدخل جوه الفراغ ده اللي هو اللي انا خدت فيه العمود بلفة وقبليه السلسلة، شايفين ده؟ هدخل فيه من غير اي ارتفاعات ولا اي حاجة خالص. هدخل وهشتغل غرزة حشو، هطلع من الحلقتين كده، وفوق غرزة الحشو هاخد 2 سلسلة، ده علشان القفلة تكون مظبوطة معايا. بعد كده هلف الخيط وهاجي جوه نفس المكان ده وهشتغل 2 عمود بلفة عشان يكون مجموع العواميد معايا 3 في نفس المكان. بعد كده هاخد 2 سلسلة، هلف الخيط وهاجي على المكان اللي بتكونه السلسلتين اللي بعد كده اللي هو في المكان ده، هدخل وهشتغل 3 عمود. ده التزايد بتاعي اهو في نفس المكان، وهرجع وهاخد 2 سلسلة، وفي نفس المكان هرجع اشتغل 3 عمود كمان. ده السطر التاني اهو، هنشتغله كله بنفس الطريقة دي. 2 سلسلة، هروح على المكان ده اللي هو فيه التزايد بتاعي اهو، هدخل فيه هلف الخيط وهشتغل 3 عمود بلفة في نفس المكان اهو، 2 سلسلة، وهاجي في نفس المكان تاني وهشتغل 3 عمود بلفة. العمود التالت اهو، 2 سلسلة، هنقل للمكان اللي فيه التزايد اللي بعد كده، هلف الخيط وهدخل وهشتغل 3 عمود بلفة، وبعد كده 2 سلسلة في نفس المكان، هرجع وهشتغل 3 عمود بلفة. الكورنر ده اللي انا بشتغل فيه التزايد بتاعي. تمام. 2 سلسلة عشان انقل للمكان اللي انا بشتغل فيه هنا المجموعتين جنب بعض اهو. دي اخر مجموعة هشتغلها عشان اقفل السطر. هلف الخيط هاجي في نفس المكان اللي انا بدأت فيه السطر وهشتغل 3 عمود بلفة في نفس المكان، 2 3. تمام. بعد ال3 عمود دول هاخد سلسلة واحدة بس. تمام. وهلف الخيط وهاجي في السلسلة اللي هي فوق غرزة الحشو في 2 سلسلة، هاجي في السلسلة التانية هدخل فيها اهو وهقفل بغرزة عمود بلفة، وكده السطر التاني اتقفل معايا. تمام كده. هنبدأ السطر التالت، هندخل جوه الفراغ ده
اهو. وهنشتغل غرزة حشو من غير ارتفاع، وفوقيها 2 سلسلة، وبعتبرهم العمود الاولاني. في نفس المكان هشتغل 2 عمود بلفة. السطر ده هيكون مختلف شوية. هلف الخيط وهاجي في المكان اللي انا قفلت فيه، اهو نفس المكان اللي انا قفلت فيه السطر اهو، اللي هو يعتبر الارتفاع اول عمود معايا في السلسلة التانية. هلف الخيط وهدخل وهشتغل غرزة عمود بلفة عشان يكون مجموع العواميد معايا في المنطقة دي 4. بصوا انا دخلت فين. تمام كده. بعد كده هاخد 3 سلاسل اهو، 3. هاجي هنا في المكان اللي بتكونوا السلسلتين اللي عليهم الدور على طول، هدخل فيهم وهقفل بغرزة حشو، وبعدين هاخد 3 سلاسل. هلف الخيط وهاجي هيقابلني بعد كده ال3 عمود بلفة اللي انا شغلاهم هنا في المكان بتاع التزايد. هسيب عمود التاني وهاجي على 3 عمود هدخل فيه وهشتغل فوقيه عمود واحد بس. هلف الخيط وهاجي في الفراغ وهشتغل التزايد بتاعي اللي هو 3 عمود في نفس المكان اهو. والتزايد بتاعي في السلاسل اللي هو ال2 سلسلة اللي بتفصل بين العواميد دي واللي بعدها. هلف الخيط هيقابلني اول عمود زي ما اشتغلت اخر عمود في ال3 عواميد دول، هشتغل فوق اول عمود عشان يكون طبعا الجنبين زي بعض. بعد كده هلف الخيط وهاجي في نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه ال3 عواميد دول، هشتغل 3 كمان. 1 2 3. تمام. طيب هنا 4 عواميد وهنا 3. طيب انا عايزه اخليهم 4 زي ما اشتغلت هنا في العمود الثالث اهو عشان يكون في توازن ويكون المجموعات نفس العدد وزي بعض. هلف الخيط بعد ال3 عمود دول وهاجي في اول عمود هيقابلني هنا في المنطقه دي وهشتغل عمود بلفه. تمام كده معايا 4 2 سلسله 4. تمام عشان الجنبين يكونوا زي بعض. بعد كده هاخد 3 سلاسل. السلاسل هنا في السطر الثالث بعملها 3 ما عدا طبعا اللي هي بين المجموعات بتكون سلسلتين، دي ثابته معايا لاخر خطوه في الوحده دي. تمام. بعد ال3 سلاسل باجي هنا في المكان اللي عليه الدور على طول اللي هو ال2 سلسله دول، بدخل فيهم وبقفل بغرزه حشو، وبعدين باخد 3 سلاسل كمان، بلف الخيط على طول. بيقابلني بقى المنطقه بتاعت التزايد دي تاني، بسيب اول عمود وتاني عمود وباجي في التالت وبشتغل فوقيه عمود واحد بس. بلف الخيط باجي على المنطقه اللي انا بشتغل فيها التزايد دي اللي هي ال2 سلسله. بعد العمود ده بشتغل 3 في نفس الفراغ ده. 1 2 3 و2 سلسله وبرجع اشتغل 3 كمان، ده التزايد بتاعي. 2 3. وعلشان نخليهم 4 زي المجموعة دي اهو انا اشتغلت هنا في العمود رقم 3، باجي هنا وبشتغل في اول عمود بيقابلني عشان يكون الجنبين زي بعض او المجموعتين دول زي بعض. بلف الخيط باجي في العمود الاول اهو بدخل فيه وبشتغل، وبلف الخيط الاول بدخل هنا وبشتغل فوقيه عمود. كده بقى معايا 4 و4. باخد 3 سلاسل، بدخل هنا في ال2 سلسله دول وبقفل بحشو، وبعد الحشو 3 سلاسل، يعني 3 سلاسل حشو و3 سلاسل. بوصل على طول للكورنر ده، بلف الخيط وبعدي عمود 2 وباجي في التالت بشتغل عمود بلفه. تمام. في الفراغ بشتغل 3 1 2 3 2 سلسله و3 كمان في نفس المكان اهو. 2 3. والعمود الرابع بتاعي اللي انا اشتغلته زياده اللي هو كان فوق العمود الثالث هنا في المجموعه اللي في السطر اللي قبله، بنشتغلها هنا فوق اول عمود في الجنب ده. بلف الخيط وبشتغل فوقيها عمود واحد بس عشان يكون معايا 4 عواميد، سلسلتين 4 عواميد. خلاص. بعد كده 3 سلاسل، انا اشتغلت السطر كله معاكم اهو. بعد كده هنا في الفراغ ده اللي بيقابلني بقفل بحشو، وبعدين 3 سلاسل، بلف الخيط 3 عواميد، باجي في العمود الثالث بشتغل فوقيه عمود. الفراغ بيقابلني على طول، دي نهاية السطر او اخر مجموعة هشتغلها 3 عواميد في نفس المكان اهو. العمود الثالث
وبعد كده عشان انهي السطر باخد سلسلة واحدة بس، بلف الخيط وباجي هنا غرزة الحشو فيها 2 سلسلة، باجي في السلسلة التانية وبقفل بغرزة عمود بلف. يعني بدخل بسحب الخيط معايا 3 حلقات، بطلع من 2 في 2. ده السطر التالت اهو، والشكل وصل لكده. تمام. هنبدأ السطر الرابع مع بعض بنفس الطريقة اللي بنبدأ بيها السطور بتاعتنا. خلاص معايا حلقة، هدخل جوه الفراغ اللي هو في الأول اللي أنا قفلت فيه ده، وهسحب الخيط وهاخد غرزة حشو من غير ارتفاع، وفوقيها 2 سلسلة. دي بداية السطر. تمام. السطر اللي قبل كده كنا اشتغلنا المجموعة بتاعتنا اللي هي 3 عمود وعمود فوق أول عمود هنا عشان يكونوا 4. لا، المجموعة هنا هتزيد معايا عمود وهتكون 5 عمود جنب بعض. هنشوف ازاي بنشتغل ال3 بتوعنا في الفراغ اللي هما ورا بعض دول، الارتفاع و2 عمود جنبهم. بلف الخيط، باجي في نفس المكان اللي انا قفلت فيه اللي هي السلسلة التانية اللي انا بحسبها اول عمود، بدخل فيها وبشتغل فوقيها عمود بلفة. بلف الخيط كمان مرة، العمود اللي بعدها بدخل وبشتغل فوقيه عمود كمان اهو. يتبقى معايا بس عمودين فاضيين في العواميد بتاعتي. كده بقى معايا 5 عمود، الارتفاع و4 جنبه. بعد كده باخد 3 سلسلة اهو. بيقابلني بقى ال3 سلاسل دول اللي انا كنت قافلاهم بغرزة حشو. بدخل في الفراغ كده اهو وبقفل بحشو، وبعدين بشتغل 5 سلاسل، 3 4 5. بدخل في الفراغ اللي بعده اللي هو ال3 سلاسل اللي بعده وبقفل بحشو كمان. تمام. وبعد كده باخد 3 سلاسل اهو، يعني اشتغلت 3 سلاسل وقفلت بحشو، وبعدين 5 سلاسل وقفلت بحشو، وبعدين 3، يعني 3 5 3. بلف الخيط، بعدي عمود التاني وباجي في العمود رقم 3 بشتغل فوقيه عمود. تمام. وبعدين العمود رقم 4 بشتغل فوقيه عمود. لازم يكون معايا في الجنب ده 5 عمود جنب بعض. ادي عمودين، ال3 عواميد التانيين بشتغلهم جوه الفراغ ده اهو. تمام. 2 3. تمام كده معايا بصوا 5 عمود جنب بعض اهو. بعد كده باخد 2 سلسلة عشان الف على الجنب التاني. بلف الخيط، بدخل في نفس الفراغ وبشتغل 3 عمود، 2 3. تمام. طيب انا هنا اشتغلت 5 عمود، هنا هكملهم 5 ازاي؟ هلف واول عمود هيقابلني هشتغل فوقيه عمود. تمام كده بقوا 4. هلف كمان مرة، العمود التاني هيقابلني هشتغل فوقيه عمود. كده معايا 5 عمود بلفة في الدوران بتاع المربع بتاعي. تمام. بعد كده هاخد 3 سلاسل زي الجنب التاني 3، وبيقابلني بقى ال3 سلسلة وغرزة الحشو وال3 سلسلة. باجي في اول فراغ بدخل فيه وبقفل بحشو، وبعدين 5 سلسلة 3 4 5. بدخل في الفراغ التاني وبقفل بحشو. بعد كده 3 سلاسل كمان 1 2 3. بلف الخيط وبعدي عمود 2 وباجي في التالت بشتغل فوقيه عمود، والرابع بشتغل فوقيه عمود، والفراغ بشتغل بقية ال5 اللي هم 3 عمود في نفس الفراغ. بصوا هنا. تمام اهو، لو عديناهم هنلاقيهم 5. تمام. 2 سلسلة 3 عمود 2 3. هنكملهم 5 في العمودين اللي بعد كده. هنلف الخيط، العمود اللي عليه الدور هنلف الخيط العمود اللي بعده اهو. سوري، نخلي بالنا لان العمود الاولاني ساعات بيكون متداري شويه في العواميد بتاعتي. هنلف الخيط اهو، اول عمود اهو. تمام. العمود التاني كده معايا 5 عمود في الكورنر ده زي الجنب التاني بالظبط. تمام اهو المنظر بقى كده. ده السطر الرابع، وهكمل بقى بقيه السطر بنفس الطريقه. بعد ال5 عواميد دول هاخد 3 سلاسل هقفلهم في اول فراغ هنا بحشو، وبعدين 5 سلاسل وهقفلهم في الفراغ التاني بحشو، وبعدين 3 سلاسل وهشتغل هعدي عمود 2 وهاجي في العمود رقم 3 هشتغل فوقيه عمود، والعمود رقم 4 عمود، وبعدين هاخد 3 عواميد وسلسلتين و3 عواميد في الفراغ ده
هرجع هشتغل في اول عمود هيقابلني وتاني عمود عشان يكون هنا في 5 وهنا في 5، وهكمل تاني 3 سلاسل حشو، 5 سلاسل حشو و3 سلاسل، وهكمل بقية السطر. ده السطر الرابع هكمله وهرجع لكم تاني. وصلت كده لنهاية السطر الرابع، اشتغلت ال5 عواميد، بناخد بعدهم سلسلة واحدة بس وبلف الخيط، وباجي هنا في السلسلة التانية اللي فوق غرزة الحشو اهي حشو، سلسلة التانية باجي في التانية وبقفل السطر بتاعي بغرزة عمود بلفة. السلسلة التانية اهو، ندخل بالراحة كده ونطلع من حلقتين في حلقتين كده. السطر الرابع اتقفل معايا. هنبدأ السطر الخامس والأخير. معايا حلقة واحدة على الإبرة، هدخل في الفراغ وهاخد غرزة حشو من غير ارتفاع، وفوقيها 2 سلسلة. دي بداية السطر أو يعتبر أول عمود في السطر. هلف الخيط على الإبرة وهشتغل جنبهم 2 عمود بلفة، 1 2. خلاص مش هشتغل بقى عواميد تاني، يعني ال5 اللي تحت دول مش هشتغل فوقيهم اي حاجة. خلاص انا اشتغلت يعتبر ال3 عواميد دول. بعدهم هاخد 5 سلاسل 3 4 5. هاجي في اول فراغ هيقابلني اللي هو مكان السلاسل دول اللي هم ال3 سلاسل، هدخل فيه وهقفل بحشو، وبعدين 5 سلاسل 4 5. هاجي في الفراغ التاني اللي بعده على طول وهقفل بحشو، وبعدين 1 2 3 4 5. الفراغ اللي بعده هقفل بحشو، وبعدين اخر مرة او المرة الرابعة 1 2 3 4 5. كلها سلاسل اهو، نظبط السلاسل كده في مكانها في النص. وبعد كده هلف الخيط على الابرة، مش هشتغل فوق العواميد اي حاجة. انا هاجي في الفراغ ده اللي بتكونه ال2 سلسلة، هلف وهدخل فيه وهشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ 2 3، وبعدين 2 سلسلة. ده التزايد بتاعي. هرجع في نفس المكان اهو وهشتغل 3 كمان. مش هشتغل اي عواميد غير ال3 سلسلتين 3 اللي في الكورنر ده اهو. تمام. بعد كده هشتغل بقى ال5 سلاسل في 4، يعني 4 مرات هشتغل 5 سلاسل وهقفلهم بحشو و5 بحشو كده ورا بعض اهو. 1 2 3 4 5 اهو. المكان اهو، بصوا زي ما انتم شايفين كده، اول فراغ تاني فراغ تالت فراغ اهو. اول حاجة بقفل هنا بحشو، بعدين 5 سلاسل 3 4 5، بقفل في اللي بعدها بحشو. السطر الخامس سهل جدا، كله سلاسل والعواميد اللي في التزايد ده. 1 2 3 4 5، هقفل في اللي بعده بحشو. اخر مرة في الجنب ده 1 2 3 4 5 اهو، وهلف الخيط على طول. دي اخر مجموعة سلاسل هشتغلها. هعدي ال5 عواميد دول وهاجي في المكان ده اللي بيكونوا السلسلتين دول، هدخل فيه وهشتغل 3 عمود بلفة 2 3 و2 سلسلة، وفي نفس المكان هشتغل 3 كمان. وهكرر بقى في الجنبين اللي باقيين اهو 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل في الفراغات دي. اوصل لمكان التزايد هشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود، وهكذا. انا هكمل السطر الخامس بنفس الطريقة ونرجع عشان نقفله مع بعض ونشوف مع بعض طريقة تشبيك الوحدة هيكون ازاي. وصلت كده لنهاية السطر الخامس زي ما انتم شايفين الشكل بقى كده اهو. ده شكل الوحدة. تمام. خلاص دي اخر عواميد انا اشتغلتها اللي هم ال3 عواميد اللي في نهاية السطر. خلاص مش هنقفل بقى زي السطور اللي قبل كده، احنا بنقفل القفلة اللي قبل كده علشان بنكمل بعديها السطور. طالما ده اخر سطر ما باخدش سلسلة واحدة، لا انا باخد 2 سلسلة اهو، وبدخل في السلسلة التانية اللي فوق غرزة الحشو اللي هنا دي، وبقفل بغرزة منزلقة. خلاص دي القفلة العادية بتاعتنا، وبناخد غرزة للتثبيت وبنفصل الخيط. خلاص اهو ده شكلها النهائي اهو. الوحدة ما بتاخدش وقت خالص وبتنجز معاكي في الشغل جدا. تمام. طيب لو احنا عايزين نشبكها ونكبر القطعة بتاعتنا، نعملها مفرش او نعملها شال او ايا كان المشروع اللي انت هتشتغليه. خلاص اهو انا شبكت دول. تمام. وهنكمل تشبيك مع بعض. معايا الوحدة كاملة اهي. تمام. انا مكملاها. هنفك اخر جنبين بس اهو، اخر جنبين هنفكهم، الجنبين اللي احنا هنشبكهم. بصوا هي 4 جوانب اهو، هنفك جنبين اللي هما الناقصين من هنا
تمام اهو. هنفك لحد فين بقى؟ بصوا منطقة التزايد دي اهو، شايفين انا فكيت لحد فين اهي. الوحدة اهي اشتغلت جنب والجنب التاني، ولسه الجنبين اللي انا هشبكهم. بنيجي هنا عند بداية الجنب اللي انا هبدأ ان انا اشبك منه، بشتغل اول جزء في التزايد اللي هما الثلاث عواميد اللي جنب بعض دول. تمام، وباخد سلسلة واحدة بس. تمام خلاص، سواء باقي جنب او جنبين، بتيجي عند الجنب اللي انت هتشبكي منه. هنجيب الجزء اللي احنا هنشبكه ومن على الظهر، يعني بصوا انا ماسكاها ازاي. ده الوش بتاع القطعه بتاعتي، انا بجيب الظهر اهو. بصوا الظهر ده بتاع القطعه قصاد الظهر اللي في الجنب التاني اهو، يعني الظهرين هما اللي جنب بعض. تمام، بصوا انا باجي ازاي. بعد ما اخدت سلسله واحده، باجي على المكان اللي فيه السلسلتين اللي هو مكان التزايد او الطرف بتاع الوحده بتاعتي، بدخل فيه اهو، باخد غرزه حشو. شايفين اهو كده. تمام، بعد كده بعد غرزة الحشو باخد سلسلة كمان، برجع بلف الخيط وباجي خلاص ببعد الوحدة دي، باجي هنا على المكان بتاع التزايد بتاعي وبكمل باقي الثلاث عواميد اللي هم جنب دول اللي في المكان ده. اشتغل 3 عمود، 1 2 2 وادي العمود رقم 3. تمام، المفروض ان انا بعد العمود التالت ده باخد 5 سلاسل وبقفلهم هنا. لا، انا هاخد 2 سلسلة بس، وهروح على الوحدة التانية اهو، على الفراغ اللي هيقابلني ده اللي بتكونه ال5 سلاسل. هدخل في الفراغ وهقفل بغرزة حشو، وبعدين هاخد 2 سلسلة كمان. بعد ال2 سلسلة التانيين هاجي على الفراغ اللي في الجنب التاني. بصوا كده، هدخل وهاخد غرزة حشو، 2 سلسلة، هرجع للفراغ اللي بعده في الوحدة اللي انا بشبك فيها، هدخل وهاخد غرزة حشو، 2 سلسلة، ارجع للوحدة التانية اللي هي ناقصة ضلعين دي، هدخل في الفراغ اللي عليه الدور، يعني اللي بشبك فيه مرة بحشو برجع اشبك في اللي بعده حشو اهي. 2 سلسلة، برجع للوحدة اللي انا بشبك فيها، الفراغ اللي عليه الدور اللي هو بيتكونه ال5 سلاسل دول، برجع وبشبك بحشو، 2 سلسلة، برجع للوحدة اللي انا شغالة فيها اللي انا بكملها، الفراغ اللي عليه الدور حشو، 2 سلسلة، برجع للوحدة التانية اللي هي الكاملة، الفراغ اللي عليه الدور بقفل بحشو، 2 سلسلة، برجع للوحدة اللي انا بكملها. خلاص هيقابلني بعد كده المكان اللي انا بشتغل فيه التزايد، هلف الخيط وهدخل في المكان ده، هشتغل 3 عمود بلفة، 1 2 3، وبعدين هاخد سلسلة واحدة وهرجع اهو للوحدة اللي انا بكمل تشبيك فيها. هيقابلني الجنب ده او المكان ده، بصوا اللي هو فيه التزايد، هدخل هنا، شايفين الوحدة اللي قصادها بالظبط في الفراغ بتاع ال2 سلسلة، هدخل وهقفل بحشو وهاخد بعد الحشو سلسلة. هلف بقى على الجنب التاني، هيقابلني على طول مكان التزايد اهو اللي فيه ال3 عمود ده، هلف الخيط وهدخل وهشتغل 3 عواميد جنب بعض، 2 3. بعد ال3 عواميد طبعا متعودين ان احنا بناخد 5 سلاسل وبنقفلهم بحشو، لا احنا هناخد 2 بس. هروح على الوحدة اللي انا بشبك فيها، اول فراغ هدخل فيه وهقفل بحشو، دي تعتبر السلسلة الثالثة. بعدين باخد 2 سلسلة عشان اكملهم 5 اهو، هرجع هنا للوحدة اللي انا بكملها، هدخل وهقفل بحشو، يعني بقفل مرة هنا في الوحدة اللي انا بكملها، وبقفل مرة في الوحدة اللي هي كاملة اللي انا بشبك فيها حشو اهو. بعدين 2 سلسلة، برجع للوحدة اللي عليها الدور اهي، او المكان الفراغ اللي عليه الدور ده، بدخل وبقفل بحشو، 2 سلسلة، برجع للوحدة التانية اهي وبقفل بحشو، 2 سلسلة، برجع للوحدة التانية، يعني بقفل مرة في الوحدة دي ومرة في الوحدة دي، مرة في الفراغ اللي في الوحدة دي ومرة في الفراغ اللي عليه الدور في الوحدة التانية حشو، بعدين 2 سلسلة اللي عليها الدور اهي، بقفل بحشو،
وبعدين 2 سلسلة سلاسل كله. والتشبيك بتاعي كله بسلاسل اهي الوحدة اللي عليها الدور، واخر بقى 2 سلسلة بيقابلني بعد كده المكان بتاع التزايد. او بصوا انا ماشية ازاي، بيقابلني المكان بتاع التزايد. دي اخر عواميد انا هشتغلها، بلف الخيط وبشتغل 3 عمود في نفس المكان، 2 3، باخد سلسلة واحدة بعد ال3 برجع للوحدة اللي انا بكمل تشبيك فيها اهي من الظهر كده، بدخل من الظهر وباخد حشو وبعد كده سلسلة وبرجع للوحدة الأساسية اللي أنا شغالة فيها في السلسلة التانية اللي فوق غرزة الحشو هنا، وبقفل بمنزلقة. تمام اهي منزلقة، باخد غرزة للتثبيت وبنهي الشغل بتاعي. بصوا أنا كده شبكتها بقى شكلها كده. هفصل الخيط وانضفها ونرجع نشوف شكل الوحدة ونشرح طريقة التشبيك مرة تانية. ده الشكل النهائي للوحدات بعد ما نضفتها. بصوا انا نضفت الظهر اهو، بصوا شكلها جميل جدا، تشبيك مظبوط اهو، مش باين اي حاجة اهو. دي الوحدة لوحدها، وده شكل الوحدات بعد ما شبكتها. تمام. التشبيك هنقوله تاني، احنا بنسيب الضلع اللي احنا هنشبكه من غير ما نكمله، ده في السطر الخامس بس، يعني اخر سطر بنسيب الضلع اللي احنا هنشبك، سواء في ضلع هنشبكه او ضلعين زي ما احنا شفنا. تمام. بشتغل ال5 سلاسل بشتغل منهم 2 وبقفل بحشو، مرة بقفل في الوحدة اللي كاملة ومرة بقفل بحشو في الوحدة اللي انا بكملها، يعني 2 سلسلة حشو في الجنب ده، 2 سلسلة حشو في الجنب ده، وهكذا لحد ما اوصل لاماكن التزايد. بشتغل التزايد بنفس الطريقة، 3 عواميد وسلسلة واحدة، وبشبك من النص هنا او من الطرف بغرزة حشو، وبعد كده باخد سلسلة كمان. تمام زي ما شفنا. بصوا شكلها جميل جدا، بسيطة الوحدة. ممكن ان احنا نشتغل منها شال مثلث، ممكن ان احنا نشتغل منها مفرش، ممكن ان احنا ندخلها في اللبس. سهلة وبسيطة جدا وما بتاخدش وقت. اتمنى ان شاء الله ان هي تكون عجبتكم. هستنى رأيكم في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، واللي لسه بيشوفني لأول مرة وما عملش اشتراك يدوس على كلمة اشتراك او سبسكرايب الموجودة تحت الفيديو، وكمان يفعل الجرس علشان يوصلوا كل جديد من الفيديوهات اللي بتنزل على القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.